الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأحدثكم عن حضرة عامر بن فهيرة، وذكره في التاريخ طويل، فله دور في أحداث هامة في تاريخ الإسلام، أعني كان شريكا فيها، وتلك الأحداث يجب بيانها بالتفصيل نظرا إلى أهميتها. كانت كنيته أبا عمرو وينتمي إلى قبيلة الأسد. كان غلاما لعبد الله بن الطفيلي ابن صخبرة أخو عائشة لأمها أي كان أبوه غير أبيها، وكان من السود، وكان من السابقين إلى الإسلام. فقد كان قد أسلم قبل دخول النبي صلى الله عليه وسلم في دار الأرقم، وكان يرعى غنم أبي بكر الصديق رضي الله عنه. بعد إسلامه اضطهده الكفار كثيرا، فاشتراه أبو بكر رضي الله عنه واعتنقه. وأثناء الهجرة إلى المدينة حين لجأ النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر رضي الله عنه إلى غار ثور، كان أبو بكر رضي الله عنه قد أمر عامر بن فهيرة رضي الله عنه أن يأتي بالغنم إليهما ليلا، فكان يرعاها طوال النهار فيريحها عليهما حين تذهب ساعة من العشاء، فيبيتان في رسل وهو لبن منحتهما ورضيفهما حتى ينعق بها. عندما كان عبد الله بن كعب بن أبي بكر يذهب إليهما، أي رسول الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه، كان حضرة عامر بن فهيرة يقتفي أثره لئلا يعرف أين يذهب ابن أبي بكر رضي الله عنه ولا يشك الكفار فيه. فلما انطلق النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر رضي الله عنه من المدينة بعد الخروج من الغار، هاجر معهما عامر بن فهيرة أيضا، فكان أبو بكر رضي الله عنه قد أركبه خلفه، وكان هاديهم رجل مشرك من بني الديل. بعد الهجرة أخى النبي صلى الله عليه وسلم بين حضرة عامر بن فهيرة وحضرة الحارث بن أوس بن معاذ. لقد شهد عامر بن فهيرة بدرا وأحدا، واستشهد في حادثة بئر معونة يوم كان عمره 45 سنة. كان حضرة أبي بكر رضي الله عنه قد أعتق 7 من العبيد الذين كانوا يؤدون في سبيل الله، وكان منهم حضرة بلال وحضرة عامر بن فهيرة. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها عن الهجرة: فبينما نحن يوما جلوس في بيتنا في نحر الظهيرة، فقال قائل لأبي بكر: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم
مقبلا متقنعا في ساعة لم يكن يأتينا فيها. قال أبو بكر: فدا لك أبي وأمي، والله إن جاء به في هذه الساعة إلا لأمر. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذن فأذن له، فدخل فقال حين دخل لأبي بكر: أخرج من عندك. قال: إنما هم أهلك بأبي أنت يا رسول الله، أي أن عائشة ووالدتها أم رمان. فقال: فإني قد أذن لي في الخروج. قال: فالصحبة بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال: نعم. قال: فخذ بأبي أنت يا رسول الله إحدى راحلتي هاتين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالثمن. قال: فجهزناهما حتى الجهاز، وضعنا لهما صفرة في جراب، فقطعت أسماء بنت أبي بكر قطعة من نطاقها فأوكهت بها الجراب، ولذلك كانت تسمى ذات النطاق. ثم لحق النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر بغار في جبل يقال له ثور، فمكثوا فيه 3 ليال يبيت عندهما عبد الله بن أبي بكر وهو غلام شاب لقن ثقف، فيرحل من عندهما سحرا، فيصبح من قريش بمكة كبائت، فلا يسمع أمرا يكادان به إلا وعاه، حتى يأتيهما بخبر ذلك حين يختلط الظلام، ويرعى عليهما عامر بن فويرة مولى أبي بكر منحة من غنم، فيريحهما عليهما حين تذهب ساعة من العشاء، فيبيتان في رسلهما حتى ينعق بها عامر بن فويرة بغلس، يفعل ذلك كل ليلة من تلك الليالي 3. واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل وهو من بني عبد بن عدي هادي خريتا، والخريت الماهر بالهداية قد غمس حلفا في آل العاص بن وائل السهمي، وهو على دين كفار قريش، فأمناه، أي رغم أنه كافر وتربى في قريش. فدفع إليه راحلتيهما وواعداه غار ثور بعد 3 ليال براحلتيهما صبح 3، وانطلق معهما عامر بن فويرة، والدليل فأخذ بهم طريق السواحل. هذه رواية البخاري. الآن يقول حضرته سراق بن مالك بن جورج بيقول: جاءنا رسل كفار قريش يجعلون في رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر دية كل واحد منهما من قتله أو أصره. فبينما أنا جالس في مجلس من مجالس قوم بني مدلج، أقبل رجل منهم حتى قام علينا ونحن جلوس، فقال: يا سراقة، إني قد رأيت آنفا أسودة بالساحل أراهما محمدا وأصحابهم. قال سراقة: فعرفت أنهم هم، فقلت له: إنهم ليسوا بهم، ولكنك رأيت فلانا وفلانا انطلقوا بأعيننا. والمقصود يبين هذا يقول: إذا كان سراقة حريصا على أن يلاحقهما فينال الجائزة، أي فعل هذا خدعة. طيب الآن نواصل. يقول حضرته ونقول: ثم لبثت في المجلس ساعة، ثم قمت فدخلت، فأمرت جاريتي أن تخرج بفرسي وهي من وراء أكمة فتحسبها علي، وأخذت رمحي فخرجت به من ظهر البيت، فحطت بزجه الأرض وخفضت عاليه حتى أتيت فرسي،
فركبتها فرفعتها تقرب بي حتى دنوت منهم، فعثرت بي فرسي فخرجت عنهما، فقمت فأهويت يدي إلى كنانتي فاستخرجت منها الأزلام فاستقسمت بها أضرهم أم لا، فخرج الذي أكره. يوضح الطبيب يقول أي خرج السهم غير الموافق لأقدامي، وكان يعني أنني لن أستطيع القبض عليهم. يقول حضرته أي خرج السهم غير الموافق لأقدامي، وكان يعني أنني لن أستطيع القبض عليهم. يقول فركبت فرسي وعصيت الأزلام، أي عصيت ما خرج لي من السهم غير الموافق لرغبتي. يواصل ويقول جرت فرسي وقربتني إليهم حتى سمعت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو لا يلتفت، وأبو بكر يكثر الالتفات. ساخت يد فرسي في الأرض حتى بلغت الركبتين. يوضح حضرة المؤمنين يقول بعد قليل لما يعني اقترب منهم ساخت قدم الفرس في الرمال، هذا هو المقصود. نرجع الحديث فيقول سراقة فخررت عنها ثم زجرتها فنهضت فلم تكد تخرج يديها، فلما استوت قائمة إذا لأثر يديها عثان ساطع في السماء مثل الدخان. يوضح حضرة المؤمنين يقول أي كانت قد ساخت يد فرسه لدرجة أنها لما أخرجتهما بقوة انتشر الغبار الناتج عن ذلك في الفضاء فملأه كالدخان. ثم يقول حضرته ثم نواصل الحديث ويقول فاستقسمت بالأزلام فخرج الذي أكره، أي كان يعني ذلك أنني لن أتمكن منهم، فناديتهم بالأمان فوافقوا أي أخبرتهم بأن إرادتي الآن ليست كما كانت ونيتي ليست سيئة الآن. ثم نواصل الحديث يقول أو الرواية بالأحرى فركبت فرسي حتى جئتهم، أي لما صلحت النية جرت الفرس وبلغت النبي صلى الله عليه وسلم، أو ربما رجعت هذه القافلة إلى الوراء قليلا أو وقفت في مكانها حتى لحق بهم سراقة. ثم يقول ووقع في نفسي حين لقيت ما لقيت من الحبس عنهم أن سيظهر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت له إن قومك قد جعلوا فيك الدية، وأخبرتهم أخبار ما يريد الناس بهم، أي ذكرت له بالتفصيل ما يستنبطونه نوايا خبيثة، وعرضت عليهم الزاد والمتاع فلم يرزقانه، أي رفض النبي صلى الله عليه وسلم قبول ذلك منه لأنه لا يحتاج له، ولم يسألاني إلا أن قال أخف عنا، أي لا تخبر أحدا عن الطريق الذي نسلكه. فسألته أن يكتب لي كتاب أمن، أي يقول بأنني التمست من النبي صلى الله عليه وسلم أن يكتب لي وثيقة أمن، فأمر صلى الله عليه وسلم عامر بن فهيرة، أي الذي كان عبدا حبشيا إلا أنه في ذلك الوقت كان محررا وكان يصطحب النبي صلى الله عليه وسلم في سفره هذا، فكتب في رقعة من أديم، ثم مضى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن زبير أن الزبير كان راجعا من الشام مع قافلة تجارية للمسلمين،
فقال النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق فكساه وأبا بكر ثوبا أبيضا. ولما سمع المسلمون بالمدينة بمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة كانوا يغدون كل غداة إلى الحرة فينتظرون حتى يردهم حر الظهيرة، أي كانوا ينتظرون قدوم النبي صلى الله عليه وسلم صباح كل يوم، فلم تستطع الشمس بأشعتها الحارقة أو تسطع وتصبح بادرة يرجعون إلى بيوتهم. فانقلبوا يوما بعدما أطالوا انتظارهم، فلما أووا إلى بيوتهم أوفى رجل من يهود على أطم من آطامهم لأمر ينظر إليه، فبصر برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مبجضين يزول بهم السراب، فلم يملك اليهودي أن قال بصوته أو بأعلى صوته: يا معشر العرب، هذا جدكم الذي تنتظرون. كان يعرف عن اجتماع المسلمين يوميا في مكان وانتظارهم للنبي صلى الله عليه وسلم، فثار المسلمون إلى السلاح فتلقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بظهر الحرة، فعدل بهم ذات اليمين حتى نزل بهم في بني عمرو بن عوف، وذلك يوم الاثنين من شهر ربيع الأول. فقام أبو بكر للناس وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم صامتا. فاتفق من جاء من الإنصار ممن لم يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحيى أبا بكر حتى أصابت الشمس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأقبل أبو بكر حتى ظلل عليه بردائه، فعرف الناس رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك. فلبث الرسول صلى الله عليه وسلم في بني عمرو بن عوف 14 ليلة، وأسس المسجد الذي أسس على التقوى، وصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ركب راحلته وسار حوله الناس يمشون حتى بركت به مكان المسجد، وهو يصلي فيه يومئذ رجال من المسلمين، وكان مربدا لسهل وسهيل، وكان شابين يتيمين يجففان تمرهما في هذا المكان، وكان سعد بن الزرارة قد رباهما. فلما بركت ناقة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المكان قال صلى الله عليه وسلم: هذا هو مكان إقامتنا إن شاء الله. ثم دعاهما صلى الله عليه وسلم فساومهما بالمربد ليتخذه مسجدا، فقال: بل نهبه لك يا رسول الله، فأبى أن يقبله منهما هبة حتى ابتاعه منهما، ثم بناه مسجدا. واتفق رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقل معهم اللبن في بنيانه، ويقول وهو ينقل اللبن: هذا الحمال لا حمال خيبر، هذا أبر ربنا وأطهر. ويقول أيضا: اللهم إن الأجر أجر الآخرة، فارحم الأنصار والمهاجرة. وهذه أيضا رواية من صحيح البخاري.
لقد كتب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا عن واقعة الهجرة بأسلوبه المختلف عن الآخرين، لذلك أذكر جزءا مما كتبه حضرته عن تفصيل هذه الواقعة. قال حضرته: وفي النهاية لم يبقى أحد من المسلمين في مكة سوى بعض العبيد، والرسول صلى الله عليه وسلم نفسه، وأبو بكر رضي الله عنه وأهله، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. وتأكد لأهل مكة أن فريستهم توشك أن تفلت منهم، فاجتمع سادتهم ثانية وقرروا أنه لا بد من قتل الرسول صلى الله عليه وسلم. وبتدبير إلهي خاص كان الموعد الذي حددوه لقتل الرسول صلى الله عليه وسلم هو الموعد الذي حدده الله تعالى لنجاته. وعندما اجتمعوا عند باب بيت الرسول صلى الله عليه وسلم في نية مبينة لقتله، كان صلى الله عليه وسلم ينسل خارجا في سرية تحت جنح ظلام الليل. ولا بد أن أهل مكة قد خافوا أن يحبط تدبيرهم الأحمق بعمل من طرف الرسول صلى الله عليه وسلم، لذلك باشروا عملهم بحذر. وعندما مر الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه ظنوه شخصا آخر وانسحبوا متوارين جانبا. وكان أبو بكر وهو الصديق الأثير لدى الرسول صلى الله عليه وسلم قد علم بخطة الرسول صلى الله عليه وسلم قبل التنفيذ بيوم، فانضم إليه في حينه. وغادر الاثنان مكة في وقت قليل، ولجأ إلى غار يسمى غار ثور. وعلى قمة هذا الجبل يبعد 3 أميال من مكة. وعندما علم أهل مكة بإفلات الرسول صلى الله عليه وسلم اجتمعوا وأرسلوا قوة مسلحة تطارده يقودها قصاص أثر. وبلغت القوة جبل ثور، وأمام الغار الذي يختفي فيه الرسول وأبو بكر وقف قصاص الأثر قائلا: إن محمدا إما أن يكون في الغار أو أنه صعد إلى السماء. وسمع أبو بكر رضي الله عنه ذلك، فدق قلبه بعنف، وقال في همس: لو نظر أحدهم إلى ما تحت قدميه لرآنا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تحزن، إن الله معنا. فقال أبو بكر: إني لا أخشى على نفسي، بل أخشى عليك، فإنني إن مت فما أنا إلا امرئ عادي، ولكن لو أنك مت فذلك يعني موت الإيمان والدين. فطمأنه الرسول صلى الله عليه وسلم قائلا له: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما؟ كان الله سبحانه وتعالى قد قدر أن ينتهي طغيان مكة، وكتب العزة والانتشار للإسلام. لذلك فقد خدع المطاردون أنفسهم، فسخروا من قول قصاص الأثر، وقالوا له إن الغار مكشوف ولا يغري باللجوء إليه. ونظرا إلى وجود الحيات والأفاعي به، فمن الخطر أن يلجأ إليه أحد. ولو أنهم انحنوا قليلا لرأوا الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه، ولكنهم لم يفعلوا، فصرفوا قصاص الأثر وعادوا إلى مكة.
وانتظر الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق رضي الله عنه يومين بالغار، وفي الليلة الثالثة حسب الخطة الموضوعة أحضرت ناقتان سريعتان إلى الغار، ركب إحداهما الرسول صلى الله عليه وسلم والدليل الذي سيرشد إلى الطريق، وركب الأخرى أبو بكر وخادمه عامر بن فهيرة. قبل أن ينطلق الرسول صلى الله عليه وسلم نحو المدينة نظر خلفه إلى مكة التي ولد فيها وتلقى فيها دعوة الله سبحانه وتعالى وعاش فيها آباؤه منذ إسماعيل عليه السلام، ومع جيشان هذه الخواطر ألقى عليها نظرة أخيرة وقال بحسرة: يا أرض مكة، إنك أحب الأماكن إلي، ولكن أهلك لا يدعونني أعيش هنا. عند ذلك قال أبو بكر رضي الله عنه بأسف شديد: هل تنتظر قرية أخرجت نبيها سوى الهلاك؟ عندما فشلت خطة المطاردة وضع أهل مكة جائزة مقدارها 100 جمل لمن يأتي بالهاربين إلى مكة حيين أو ميتين، محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه. وأعلن الخبر في القبائل المحيطة بمكة، وأغرت الجائزة سراق بن مالك أحد سادة البدو، فبدأ في مطاردة الرهط المهاجر، وأخيرا لمحهم على الطريق إلى المدينة. رأى جملين عن البعد محملين، فخمن أنهما لا بد يحملان محمدا وأبا بكر، فهبز حصانه، غير أنه قبل أن يذهب بعيدا إذا به يتعثر ويسقط ومعه سراقة، وكان سراقة قد أسلم فيما بعد، فهو نفسه قصته هذه. وقد مر ذكرها بالتفصيل، وبينها هنا المصلح رضي الله عنه، ثم قال: فلما كتب عامر بن فهيرة رضي الله عنه بأمر النبي صلى الله عليه وسلم كتاب أمن لسراقة، وحين أراد سراقة أن يعود بالكتاب كشف الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم بالوحي عن حالات سراقة في المستقبل، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى؟ فسأله سراقة في دهشة: أي كسرى؟ كسرى بن هرمز أي إمبراطور الفرس؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: نعم. وبعد هذا اليوم ب16 أو 17 عاما تحققت النبوءة حرفيا. لقد دخل سراقة الإسلام وذهب مهاجرا إلى المدينة، ومات الرسول صلى الله عليه وسلم، وبعده مات أبو بكر رضي الله عنه، ثم أصبح عمر رضي الله عنه خليفة الإسلام، ودفع نفوذ الإسلام المتنامي الفرس إلى الإحساس بالغيرة، فهاجموا المسلمين، ولكنهم بدلا من إخضاع المسلمين خضعوا هم للمسلمين، وسقطت عاصمة الفرس في يد المسلمين، حيث استولوا على كنوز كسرى وفيها سواراه الذهبيان اللذان كان يلبسهما عند ممارسة السلطة. وكان سراقة بعد إسلامه قد تعود على تكرار ذكر مطاردته للرسول صلى الله عليه وسلم ورهته، وكان يقص ما جرى بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان المسلمون يعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى. وعندما وضعت غنائم الحرب أمام عمر رضي الله عنه لمح السواريين وتذكر القصة كلها، وكان ذلك زمن الضعف، ذلك حين اضطر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ترك وطنه ومهاجر إلى المدينة،
ومطاردة سراقة والآخرين النبي صلى الله عليه وسلم لكي يقتلوه أو يأتوا به إلى أهل مكة حتى يفوزوا ب100 جمل. وقول النبي صلى الله عليه وسلم لسراقة في حالة الضعف تلك: كيف بك إذا لبست سواري كسرى، إنما كان نبوءة عظيمة، وكم كان خبر الغيب هذا صافيا. حين رأى عمر رضي الله عنه سورة كسرى أمامه تمثلت قدرة الله تعالى أمام عينيه، فدعا سراقة وأمره أن يلبس السواريين. فقال سراقة: يا خليفة رسول الله، إن ارتداء الذهب محرم على الرجال في الإسلام. فقال عمر رضي الله عنه: لا شك أن ارتداء الذهب حرام على الرجال، ولكن ليس لهذه المناسبة، لأن الله تعالى نفسه قد أرى الرسول صلى الله عليه وسلم سواري كسرى الذهبيتين في معصميك، فإما أن تلبسهما أو عاقبتك، لأن الجزاء لأن جزءا من هذه النبوءة قد تحقق، ولا بد أن يتحقق الجزء الثاني أيضا. لقد كان اعتراض سراقة قائما على احترامه لتعاليم الرسول صلى الله عليه وسلم، وإلا فإنه كان يتلهف على تحقيق هذه النبوءة العظيمة تحقيقا عمليا. فلبس السوارين، ورأى المسلمون تحقق نبوة الرسول صلى الله عليه وسلم بأم أعينهم. وبحسب بعض الكتب تذكر كلمات النبي صلى الله عليه وسلم عن لبس سراقة سواري كسرى لم تكن أثناء الهجرة، بل قالها عند عودته صلى الله عليه وسلم من غزوة حنين والطائف في الجعرانة. ولكن القول السائد والأصح هو كما ذكرت أنه قالها بمناسبة الهجرة، وهذا ما كتبه المصلح الموعودي رضي الله عنه. يواصل حضرته ويقول: لما قدم عامر بن فهيرة رضي الله عنه المدينة اشتكى، فدعا له الرسول صلى الله عليه وسلم فشفي. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة اشتكى أصحابه، واشتكى أبو بكر وعامر بن فهيرة مولى أبي بكر وبلال، فاستأذنت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم في عيادتهم، فأذن لها، فقالت لأبي بكر: كيف تجدك؟ فقال: كل امرئ مصبح في أهله، والموت أدنى من شراك نعله. ثم سألت عامرا فقال: إني وجدت الموت قبل ذوقه، إن الجبان حتفه من فوقه، أي أن الشجاع مستعد دائما للموت، ولكن الجبان ليس كذلك. وسألت بلالا فقال: يا ليت شعري، هل أبيتن ليلة بفج وحولي إذخر وجليل؟ فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته بقولهم، فنظر إلى السماء وقال: اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة وأشد، اللهم بارك لنا في صاعها وفي مدها، وانقل وباءها إلى مهيعته. هذا في مسند أحمد. لقد استشهد عامر بن فهيرة يوم بئر معونة فقد ورد في رواية في صحيح البخاري: لما قتل الذين ببئر معونة وأسر عمرو بن أمية الضمري، قال له عامر بن الطفيل: من هذا؟ فأشار إلى قتيل، فقال له عمرو بن أمية: هذا عامر بن فهيرة. فقال: لقد رأيته بعدما قتل رفع إلى السماء، حتى إني لأنظر إلى السماء بينه وبين الأرض، ثم وضع. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم خبرهم فنعاهم، فقال: إن أصحابكم قد أصيبوا، وإنهم قد سألوا ربهم فقالوا: ربنا أخبر عنا إخواننا بما رضينا عنك ورضيت عنا، فأخبرهم عنهم. صحيح البخاري كتاب المغازي. فقد أرى الله تعالى هذا المشهد للآخرين أيضا. هناك اختلاف في من قتل عامر بن فهيرة، ففي رواية أن قتل
أن قتله عامر بن الطفيلي الذي ذكرت فيما سبق لأنه كان من الأعداء. وفي رواية أخرى أن جبار بن سلمى قتله. على أي حال قتل عامر بن فويرة يوم بئر معونة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في ذكر حالة استشهاد عامر بن فويرة: انظروا، لم ينتصر الإسلام بقوة السيف، بل نتيجة تعليمه العظيم الذي كان يدخل في القلوب وكان يحدث تغيرا عظيما في الأخلاق. يقول أحد الصحابة أن السبب الوحيد لانضمامي للإسلام هو أنني كنت ضيفا عند قوم قتلوا 70 قارئا غدرا وخيانة، فعندما هاجم العدو المسلمين صعد بعضهم إلى تلة وتصدى لهم بعض آخرون. ولما كان الأعداء بعدد هائل وكان المسلمون قلة وعزلا دون عدة وعتاد، فقتلوا المسلمين واحدا بعد الآخر، وبقي في الأخير صحابي واحد كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة، وكان مملوكا أعتقه فيما بعد أبو بكر رضي الله عنه، واسمه عامر بن فهيرة رضي الله عنه. فأمسكه كثير من الأعداء وطعن أحدهم صدره برمح، وما إن أصابه الرمح قال عفويا: فزت ورب الكعبة. عندما سمعت هذا الكلام استغربت استغرابا ما بعده استغراب، وقلت في نفسي بأن الرجل بعيد عن أقاربه وعن أهله وأولاده وفي مواجهة مصيبة عظمى، وعندما يطعن برمح في صدره لا يقول إلا فزت ورب الكعبة. فتساءلت في نفسي: هل هذا الرجل مجنون؟ ثم سألت الناس: ما القصة؟ ولماذا تفوه بهذه الجملة؟ قالوا: أنت لا تدري هذا الأمر. الحق أن المسلمين مجالين فعلا، لأنهم عندما يموتون في سبيل الله يحسبون أن الله رضي بهم وقد فازوا فوزا عظيما. يقول: فترك هذا الحادث في قلبي تأثيرا، فقررت أن أزور مركزهم وأطلع على دينهم بنفسي، فوصلت إلى المدينة وأسلمت. يقول الصحابة رضي الله عنهم: إن هذا الشخص كان متأثرا من هذا الحادث، إذ كان الصحابي المذكور بعيدا عن أهله وقاربه ولم يكن معه أحد، وحين طعن في صدره لم يقل إلا فزت ورب الكعبة. وكلما قص هذه القصة ووصل إلى جملة فزت ورب الكعبة ارتعدت أوصاله دائما لهيبة الحادث، وانهمرت عيناه دموعا عفويا. باختصار، إن الإسلام انتشر نتيجة مزاياه الفريدة ليس بقوة السيف. هذا من كتاب حاتم الموعود السياحة الروحانية. لقد ورد في الروايات أن مما قاله عامر بن فويرة قبيل الاستجهاد جملتان، أي فزت ورب الكعبة وفزت والله، وقالها غيرهم من الصحابة أيضا. وقد ذكر ذلك سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا، فقال: يتبين لنا من مطالعة التاريخ أن الصحابة كانوا يعرفون جيدا عند اشتراكهم في الحروب أن في الاستشهاد سعادة كبيرة لهم، وإذا أصيبوا في الحرب بأذى كانوا كانوا يحسبونه عين الراحة. لقد ذكر في التاريخ أحداث كثيرة للصحابة أنهم كانوا يحسبون الموت في سبيل الله عين الراحة والسرور لهم،
فمثلا القراء الذين أرسلهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى قبيلة عربية لتبليغ الدعوة كان منهم حرام بن ملحان، فذهب إلى عامر بن الطفيل زعيم قبيلة عامر، وتخلف الصحابة الآخرون، فرحم به عامر بن الطفيل وأصحابه نفاقا. وعندما جلس حرام بن ملحان مطمئنا وبدأ في تبليغ الدعوة، أشار بعض الأشرار منهم إلى شخص خبيث، فطعن حرام بن ملحان من الخلف فورا، فسقط وخرج من لسانه عفويا: الله أكبر، فزت ورب الكعبة. ثم حاصر هؤلاء الأشرار بقية الصحابة وهاجموهم. وقد ورد أن قاتل رقيق أعتقه أبو بكر رضي الله عنه، أي عامر بن فهيرة الذي كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة. يواصل حاتم المنين ويوضح هذه النقطة ويقول: لما خرج من لسانه عفويا الله أكبر، فزت ورب الكعبة، ثم حاصر هؤلاء الأشرار بقية الصحابة وهاجموهم. وقد ورد أن قاتل رقيق أعتقه أبو بكر الصديق رضي الله عنه، أي عامر بن فويرة الذي كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة. وفي هذه الهجرة الذي أسلم فيما بعد قال أن السبب الوحيد لإسلامه هو أنه عندما قتل عامر بن فويرة قال عفويا: فزت والله. فالأحداث تبين بكل جلاء أن الصحابة كانوا يرون الموت مدعاة لسعادتهم بدلا من الكربة والإيذاء. فالسعداء وخاصة عامر بن فهيرة الذي وجد فرصة لخدمة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، ثم تسنى له صحبته في الهجرة. وكان قد كلف بمهمة إيصال الطعام إلى النبي صلى الله عليه وسلم في غار ثور، علما أن أفضل طعام في ذلك الزمن كان حليب الشاة. وكان عامر بن فويرة مكلفا بإيصاله إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فظل يؤدي هذا الواجب إلى 3 أيام بالالتزام الكامل. كذلك سنحت له الفرصة أن يكتب لسراقة وثيقة الأمن بناء على أمر النبي صلى الله عليه وسلم. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن استشهاده نتيجة دعائه وهو صلى الله عليه وسلم بعيدا عنه، فكان عامر مخلصا جدا، وقد أبدى إخلاصه ووفائه في كل مناسبة. رفع الله درجاته دائما.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر